جنبك يا عروس. أنا جوزك. جوزك يا حلوة. جوزي يعني إيه؟ تعالي تعالي مش فاكرش. تعالي ما تعالي. إنتي إيه؟ إنتي إيه؟ مكسوفة؟ تعالي تعالي مش فاكرش. إقلب عني لو سمحت. أنا باك. أنا جوزك. إنتي مراتي. الليلة هتبقى أم حياتي. انا بستنى اللحظه دي. مسافة ما بين الناس بتصدني ليه؟ أنا قصرت في حاجة. أعمل معروف سيبني في حالي. أسيبك إزاي؟ ده أنا من ساعة ما شفتك أبوك سيبني. بقول لك سيبني. سيبني لحتى أحصل على وقت. طب طب خلاص خلاص بس ما تصوتيش. افتح يا عريس. يا نهار أسود دي ماما. اعملي معروف غيري هدومك بسرعة يلا. وبالمرة امسحي دموعك. افتح يا عريس. حاضر ما انا هفتح اهو. حاضر. شحيلي يا بابونا شحيلي الله لا يسيئك. ما انا جاي اهو. انت بوزك ايه؟ صباحية مباركة يا عرسان. اتفضلي يا عدنات هاني. سلم على حماتك يا عريس. اهلا يا حماتي. مبروك يا عريس. الله يبارك فيك. اتفضلي. العروس. العروسة. العروسة اهي. ده مسيدة كحلي عروسة. شغل على اسمها. الفطار جالكم النهاردة بس لكن بعد كده هتيجوا تفطروا معانا. أي والله ده أنا صبح من ميت من الجوع. يا لهوي إيه ده يا حبيبتي؟ أنت كنت بتعيطي؟ أبدا. وهعيط ليه؟ ألف مبروك يا بنتي. تعيط؟ دي من فرحتها ولا من خيبتك؟ فشل. يعني رفعت راسنا؟ ما رضيتش يا ماما. ما رضيتش وسبتها. طب وانا اعمل ايه؟ اكتفها؟ يبقى كتفها ان ودين النبي نكون فضحها والى الله. لا بلاش. الليله دي ان شاء الله كله هيبقى تمام. بس هي تلاقيها كانت مكسوفه. بلاش نجرحها ونزعلها مننا. يا حنين من الاول لحيتي واجب لها خاطر في قلبك. اسوان اخر سنه. مش تنده لعروستك تفطر معاك يا بكر؟ صحيح. تعالي يا رضوان تعالي افطري. شفتي المصيبه اللي حصلت لي؟ عرفتها من امبارح من ساعه ما شفت العريس قاعد في الزفه بين اصحابه. اخوه ولا بالي ولا اخوه. وهتعمل ايه في الدنيا دي؟ مش عارفة مش عارفة مش قادرة افكر مش قادرة. وانت بقى ناوية تقعدي النهار بحاله في سريرك يا عروسة؟ قومي يا رضوانة حماكي قاعد بره. قومي صبحي عليه وبوسي ايده. وبالمرة تتعرفي على اخوك؟ اخويا؟ خضر ابني اسم الله عليه. اخو جوزك مش يبقى اخوكي برضه؟ حاضر حاضر.